واخا في كلمه، يعني الحاجة الابرز باش تولي بطل وتنافس الابطال في المغرب في ال grand fond، ما هي؟ في كلمة نقدروا نقولوا. في كلمه، خايف نقول هي السلالة خصها تكون حاضره بقوه. سلام، الله يبارك فيك. السلالة هي اللي وشوية الصبر، المسافة ما كاينش شي والو. ضروري les produits، ضروري. produit ضروري، ما كاينش produit راه ما كاين. نيشان. يكذب عليك الكذاب، شي واحد ما كاينش produit، ال produit ده كتعرف. التحفيز ضروري، شوية تحفيز عاوتاني. السلام عليكم. السلام. بصراحة ما كاينش شي سر، السر هو السلالة. السلالة شوية الصبر والأصول، تكون نقية، تكون مبنية على، يعني مبنية، شجرة تكون نقية ويكون الصدق والصبر، يكون ال terrain، الملعب هو كلشي. إلا عندك لعابة زوينين تيخصهم ال terrain والأجواء، تيخصهم التنظيم، كلشي على التنظيم. لأن المولوع ضروري يضرب شوية الكاميرا ويصرف شوية، تكون عنده اللفظ زوينة ديال الحمام. كما معروف حنا ما تنديروش اللفظ ديال السباق، تنديرو اللفظ ديال التربية ديال الحمام الزاجل الاغلبيه. دابا شوية الامور تتطور.